السلام عليكم خواتاتي بناتي، j'espère تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. واليوم جيتكم ب recette طلبوني عليها بزاف الاخوات والبنات تاع بكري تاني، الكاطو تاع النار، تاع الطاجين كيما نقولوا. نبدو على بركة الله، بسم الله. Gâteau mille-feuille تاع النار. Les ingrédients تاوعه: 200 غرام تاع زبدة دايبه، نص كاس تاع سكر تاع 120، نص كاس عسل تاني تاع 120، مغرف بيكربونات، وحبه بيض، و jaune d'œuf، والفرينه باش نلمو العجينه. كي نكملوا العجينة نطرقوا la crème. على بركة الله، بسم الله. نديرو الدهان دايب، نديرو 100 غرام تاع السكر، نص كاس تاع السكر عفوا اختي، ونص كاس تاع العسل. هادي تاني دوك الاخوات اللي يشوفوها يتفكروها. نروحو نخلطوها على النار حتى يذوب تاع السكر مع الدهان، ومن بعد نزيدو البيكربونات. نغدو دروك للنار. هيا اختي وضعيها على النار، بديت غير تحركي حتى لي يذوب لك الدهان والسكر، يذوب كاع السكر مع بعض. كي يبدا يغلي نزيدو عليه البيكربونات. اختي وبنتي، ها هو وينه كيبدا يطبخ، ها هو وينه نطفوا عليه النار، ها هو وينه نطفوا النار، نخلو شوية ونفرغوا ديك المغرف تاع البيكربونات. خلطي مليح بيكربونات مع داك الدهان والعسل والسكر، والنار هاي طافية ها، وتخليه يبرد شوية، ومن بعد نزيدو عليه البيض والفرينه. ها هو بنتي واختي كي قلعناه من النار خلطناه غاية، قعدي تخلطي حتى يبرد لك. ها هو يدفى شوية يبرد باش البيض كي ديريه ما يطيبش. ها هو كيجي كي النسلي. شوفي الاخت يجي كي النسلي. ها هو وين نزيدو شوية l'arôme تي وما تبغي، انا نبغي نديره ب l'arôme تاع ال nougat. ها هو وينه شوية l'arôme تاع ال nougat، كان يدير vanille، كان يدير الاخر تاع بندق. كاين دركا ديري حبه بيض entier وحبه صفا البيض، خلطي مليح تولي كراميل. انت والله تصدقني واحد الريحة ما شاء الله. ودروك نلمو بالفرينه، بسم الله. فرينه حد تتلم لك العجينة، ولمي مغرف تاع اللوح باش الفرينة تدخل لك غاية. فرينه ما نقولكش شحال يدي انتي وما العجينة تلملك. كنا نقولوا له الملفاي تاع الطاجين تاع المرميطه، هذا هو. فرينه قعدي تزيدي غير بشوية وانتي تخلطي حتى اللي تلتملك العجينة. دروك ندير شوية زيت في يدي نشكلهم سنيتشا، نزيدو غير شوية فرينه، غير شوية خاطرش ما تنشفيهاش بزاف. Voilà دروك راهي غاية، شوفي دروك راهي مشكلة غاية. ماذا بيك بالمغرف تاع اللوح باش يدخل لك غاية. هاهي دروك مشكل غاية. كيما دروك كي كملنا نديره كويرات، نغطس يديا في الزيت ونقسمها على 4 كويرات عجنات، كل عجنه في papier cellophane، ونخلوه يبرد واحد 10 دقائق في فريجيدير، من بعد نخدموه. نوريكم التشكيلة تاعه. ها هي وينه، نقطعوها على 4، كل عجنه لوها في papier في سوليفان تبرد خاطر شوية حامي. عاودنا ولينا خواتاتي وبناتي. دركا العجينة هاي وينه درناها بردت، درك نخدمو la crème ونخلوها تبرد باش نديروها ما بين الطبقات كي نطيبو العجينة. La crème 250 غرام تاع دهان زبدة، 250 زبدة، 2 مغارف تاع sucre glace تاع ماكله، بودرة الشونتيي تاني 2 cuillères. نضربهم بال batteur مليح. نزيدو لهم هنايا قد زوج مغارف كراميل. راني درت لكم الكراميل في وصفات من الوصفات تاوعي، وغادي نديرها لكم لتحت صندوق الوصف. وعطر ال nougat اللي درناه في العجينة نديروه هنا. بسم الله. ضربوا مليح بال batteur باش la crème تطلع معاكم غاية، la crème au beurre. نعاودو نلمو هاد الحواف راهم على الحواشي. هاي بدات تطلع la crème au beurre، هاي بدات تطلع. بعد ما ضربنا la crème هيا وينه خلوها في ترتاح. دركا ندورو للعجينه تاعنا. بعد ما ولينا خدمنا la crème au beurre، دروكا ما ولينا بردولنا العجينة تاعنا، نجو نورقوهم ونشكلوهم. بسم الله على بركة الله. نديروهم فوق papier beurre، نطيبوهم direct فوق ال papier beurre. رقي la pâte قد اللي تنجمي، ديري غير شوية فرينه تشوفيه تلصق لك شوية. بعد قطبي فرشيطه ولا لا عندك هاد الاداة ديريها تقبيها، حطيه هكا في الصينية، ندخلوه ال four يطيب. voilà طيابه كي تشوفيه نشوفو حمار وقساحه تقلعيه. ونعاودو نكملو كاع اختي وبنتي كاع هاد العجينات، ونوريكم في التطبيق تاع نهاية الحلوى. ها وينا بعد ما طابو في 4، ها وينا اخواتي ظرفناهم، والحواشي اللي قلعناهم من التضراف منا ها ما وينا فتتناهم باش نديرو décoration من الفوق. دركا بسم الله نوريكم. ديري الطبقة الاولى، ديري ال confiture abricot، هنا سيداتي علاه ما تخافيش عليه كي نديرو confiture باش هو يجي شوية يابس. كي ديري ال confiture فوقه نزيدو la crème au beurre. نعاودو الطبقة الاخرى، نكملو سيداتي ثاني كيما الاول confiture ولا crème au beurre. كي نكملها سيداتي نوريها لك واجدة في صحن التقديم ان شاء الله. سيداتي بنتي واختي، ها وينا بعد ما درنا طبقه فوق طبقه بال confiture ولا كريم، كملناه وقلعنا les côtés خليناه برد طرا، وها وينا استفناه، درنا له une touche ها وينا تاع ديكور، ها هي وينا هكا تزيين. ومن بعد الاخت ها وينا نوريك حبيبه ما شاء الله، ها شوفي طري وزين، ها شوف يتفتت وحده مرة بين يديكم، شهيتكم في الجنة. هذا تقدروا ديروه خواتاتي ال bac BEM، تفرحوا وليداتكم وتفرحوا ان شاء الله بهم وبنياتكم ان شاء الله، وفي الحصة القادمة وفي recette جديدة ان شاء الله. بسلامه.